السلام عليكم ورحمة الله وبركاته البنات الأخوات، واش راكم؟ إن شاء الله قاع تكونوا لاباس. اليوم كما راكم تلاحظوا لا فيديو تاع اليوم جبت لكم يعني حاجة جديدة اللي هي تلايق اللي خدمتهم بالكروشي كما راكم تشوفوا هكذا، يعني موديل جديد، حاجة شابة وخدمتهم سهلة كما راكم تشوفوا هكذا. يعني خدمة على الموف وخدمة يعني على البلون كما راكم تشوفوا على البيض، وخدمتهم سهله يعني في نهار تقدروا تطلعوا زوج ثلاثه، يعني ما يشدوش اليد، خدمتهم سهله بزاف. وعندي الخيط كما راكم تشوفوا هذا نيميرو 16 اللي نخدموا به، نقدروا نخدموا به الشبيكه ولا الكروشي. وعندي هذا اللي نقدر نديكوري به يعني في الحاشيه تاع لا فينيسيون كي نكملوا كامل يعني تلايق نفينو به تلايق يعني في الجهه تاع لا فينيسيون تحت كامل. وعندي كروشي هذا يعني نيميرو 16 كما كنت تشوفوا هكذا، والمقص باش نكملوا نخدموا به. وعندي لي بيير هذو كما كنت تشوفوا هكذا، نسقوهم هنا كما تشوفوا هكذا، يعني تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش كما حبيتوا، يعني الاختيار يولي لكم نتوما. وقبل ما نبدا نقول لكم ما تنسونيش بالاشتراك في القناه والضغط على الجرس، ونبداو بسم الله على بركه الله. نبداو بالخيط هذا، بسم الله. نبداو ديما كيف الاول خيط تاع الكروشي ديما كيف هكذا، راكم تشوفوا هكذا. نديرو سلسله هي الاولى، عندي وحده زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10. نلوي الخيط ندخل لهنا في الوسط هكذا، هكذا نديرو لي بعيد هما الاولين، عندي زوج ثلاثة، ونديرو سلسلة بيناتهم زوج، نعاود نولي كيف هكذا. وحدة زوج ثلاثة أربعة، نلوي زوج خطرات الخيط على الكروشي، نعاود ندخل كيف بيناتهم هكذا. وحدة زوج، ديما زوج عيون في سلسلة بيناتهم هكذا. نعاود ندور كيف ثلاثة أربعة، نعاود ندخل كيف بيناتهم هكذا. نعاود ندور كيف
4 عيون في سلسلة، ونعاود ندخل كيف كيف. هكذا كما راكم تشوفوا. هكذا عندي 1 2 3 4، نعاود ندور. هكذا كما راكم تشوفوا. دونك هنا نديرو اللي بغيت، نعاود نولي لهنا يعني في بيناتهم كما راكم تشوفوا. هنا 1 2 عيون في سلسلة، ندخل لهنا كما راكم تشوفوا. هكذا هنا هكذا، ونديرو اللي بغيت 1 2 هكذا 1 2. عندنا سلسلة بيناتهم، واللي بغيت نديرو 6 في العين هذه كما راكم تشوفوا. هكذا 1 2. هكذا كما تشوفوا. عندي 6 اللي بغيت في العين هذه. كنت خدمت هنا وعاودت درت يعني الارفت اللي بغيت في الوسط بيناتهم. هكذا كما تشوفوا. ان شاء الله تكون واضحه على الصوره، ان شاء الله تكون فهمتوها. هكذا نكمل، ندير هنا 2 عيون. هكذا ندخل هنا في الطرف، هكذا نغلق هنا ونعاود ندور. هكذا وهنا ندخل ديريكت هنا ونجبد الخيط. هكذا عندي 1 2 3 4 5، نعاود ندخل لهنا. هكذا نكملوا 1 2، نكملوا كيف كيف 1 2 3. يعني في الثالثة نديرو الديكور هذا كما تشوفوا. هكذا 2 3 4 5، نعاود ندخل لهنا. نعاود كيف كيف بيناتهم ديما كيف كيف. هكذا 1 2 3 1 2 3 4 5، ندخل هنا. هكذا كما تشوفوا. كملوا 1 2 3، يعني في الثالثة في الوسط نديرو الديكور هذا.
هكذا، وحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة. ندخل هنا في الوسط هكذا، نزيد زوج ليبريد هكذا، نكملو. وحدة زوج، عندي زوج عيون، نعاود نولي هنا، ندخل لهنا كيف كيف، نديرو ثلاثة لبعيد، زوج سلسلة بيناتهم، نعاود نولي كيف كيف، ندير ثلاثة لبعيد هكذا، هكذا هكذا، نعاود ندور كيف كيف، وحدة زوج ثلاثة أربعة. هكذا. دروكا هنا ندير سلسلة بيناتهم، ندير ثمانية عيون في السلسلة ونغلق. عندي زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. هنلول خيط زوج خطرات تاع الكروشي، ندخل لهنا هكذا، راكم تشوفوا هنا هكذا، كملوا. وحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. ندخل لهنا كيف كيف، ديما فوق لي بعيد الأولين هذوك هكذا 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 كما راكم تشوفوا هكذا. وحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. نعاود ندخل هنا كيف كيف، زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. ندخل هنا فوق هذه كيف كيف، ندخل هنا كيف كيف، هنا نجبد الخيط هكذا ديريكت هكذا، هنا لحقت للطرف هكذا كما راكم تشوفوا. هنا نعاود ندور كيف كيف، نعاود ندور هكذا ونغلق ونكمل كما راكم تشوفوا هكذا، نغلق يعني السلسلة هذه كامل ونكمل نطلع هكذا هكذا. نديرو لي بعيد بلا ما نلول خيط على الكروش، نجبدو الخيط ديريكت هكذا هكذا. عندي وحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة. نديرو 10 لداخل بيناتهم فوق السلسلة هذه هكذا. كملوا. وحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة. كملوا كيف كيف،
وحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. نكملو كيف كيف. 10. وحدة، زوج، عندي زوج في السلسلة هكذا كيما راكم تشوفوا هكذا هكذا. دوكا هنا نكملو نطلعو يعني نطلعو بالغرزة هذه كيف كيف وحدها. عندي ثلاثة اللي بغيت في الوسط، نديرو سلسلة بيناتهم هكذا. نعاود كيف كيف، زوج، ثلاثة، أربعة في السلسلة، ونعاود ندور كيف كيف، نعاود نخدم كيف كيف. عندي وحدة، زوج، ثلاثة، يعني في الرابعة نبداو نديرو نطلعو الغرزة هكذا كيما راكم تشوفوا. وحدة، زوج، ثلاثة، زوج سلسلة بيناتهم كيف كيف هكذا. نعاود كيف كيف ندور 4. هكذا كيما راكم تشوفوا هكذا. دوكا هنا ندير سلسلة، زوج، نوي الخيط وندير لي بعيد هنا بيناتهم كيما راكم تشوفوا هكذا. هنا خدمنا وحدة، زوج، ثلاثة، 4. هنا في الرابعة ندير لي بعيد هكذا. عندي وحدة، زوج، وحدة، زوج. عندنا ديما ستة لي بعيد لداخل هنا بيناتهم كيما راكم تشوفوا. وحدة، زوج، هكذا. وحدة، زوج، ونغلق هنا كيما راكم تشوفوا هكذا
هكذا. نعاود ندور كيف هنا ندير اللي بغيت هكذا. نجبدو الخيط بلا من الاول الخيط على الكروش هكذا. عندي وحده زوج ثلاثة 4 5 هكذا. هكذا كما كنتو تشوفوا، كما خدمت هنا نخدم هنا، يعني نروح ونعاود نولي ونطلع ديريكت هكذا. هنا كما كنتو تشوفوا هنا غلقتها وعاودت وليت بالسلسله كيف ديما نديرو 8 بين اللي بغيت كما كنتو تشوفوا هكذا. 8 بيناتهم، 8 في السلسله ونديرو اللي بغيت هكذا. ديما ندخل هنا فوق اللي بغيت الاولى هكذا كما فهمتكم هنا في الاولى اللي بديناها نكملو ديما كيف هكذا ونطلعو هكذا. 1 2 3 4 5 6 7 8 ونغلق هنا هكذا كما كنتو تشوفوا هكذا. نعاود ندور كيف كما فهمتكم هنا. كي نغلقو هنا نزيدو نغلقو هنا، يعني نحسبو 1 2 3 4. هنا في الرابعة ترفدو اللي بغيت بيناتهم كما كنتو تشوفوا هكذا. ترفدو اللي بغيت هنا بيناتهم 6. عندنا ديما 2 عيون في السلسله بيناتهم وتكملوا هكذا. تعاودوا تولوا يعني تبرجوا هذا التبريج هكذا وتعاودوا تولوا ترفدوا اللي بغيت وتروحوا كيف كما فهمتكم. ديما في اللي بغيت هذو في الخامسه ترفدوا يعني ترفدوا الغرزه هكذا كما راكم تشوفوا هكذا ونكملوا هكذا. ان شاء الله تكونوا فهمتوها هكذا. ونكملوا اللي بغيت هكذا. عندنا 10 بيناتهم، عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كملوا 1 2 9 10. هكذا كما كنتو تشوفوا هكذا. دوك نكمل حتى للطرف ونرجع لكم هكذا. كما راكم تشوفوا هنا كملت الغرزه حتى للطرف كما راكم تشوفوا هكذا. وهنا كي كملت عاودت درت ونرفد اللي بغيت بيناتهم هكذا. نرفد يعني السلسله واللي بغيت ونروح حتى للطرف هكذا كما راكم تشوفوا هكذا. هنا كي تلحقوا هنا للطرف يعني كي تكملوا نتوما ديروا شحال عندكم في المتره، يعني تلايق شحال عندكم فيهم
من بعد كي تكملوا تعاودوا دوروا وترفدوا البغيد من هكذا، وديروا سلسله بيناتهم 8 عيون في السلسله بيناتهم كما راكم تشوفوا هكذا. انا خدمت حتى لهنا، نكمل لهنا معكم باه تفهموني خير. هكذا ندخل لهنا هكذا واحدة، زوج، 3، 4، 5، 6، 7، 8. نعاود ندخل كيف هنا هكذا كما راكم تشوفوا هكذا ندير زوج لي بغيت ونكمل. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. وندخل هنا كيف هنا بيناتهم. هنا لحقت للطرف، هنا لحقت للطرف هكذا. نعاود ندور كيف وهنا كما راكم تشوفوا ندير لي بغيت فوق يعني فوق السلسله هذه هكذا ندخل لهنا نكمل. عندي 6 لي بغيت بيناتهم هكذا. 1، 2، 3، 4. 5، 6 يعني نديرها هنا فوق لي بغيت هادو كما راكم تشوفوا هكذا. كملوا. 1، 2، 3، 4، 5، 6 كما قلت لكم. ديروها دائما فوق لي بغيت هادو هكذا كما كنت تشوفوا هكذا. دوك نكمل حتى للطرف ونعاود نرجع لكم هكذا كما راكم تشوفوا. هنا كنت كملت، بديت لي بغيت من هنا كي حبست هنا عاود درت كما فهمتكم هكذا. كما فهمتكم حبست هنا عاود درت رفدت اللي بغيت الدواله هذو بالسلسله هذو، عاودت وليت رفدت هذو كما كنت تشوفوا هكذا فوقهم. كملت للطرف وعاودت وليت ورفدت رفدت لي بغيت هكذا. نخدم معكم هكذا باش تفهموني خير. كي كملت لي بغيت هذو الوالا عاودت وليت نغلق هكذا بلي بغيت هكذا بلا ما نلون خيط على الكرش هكذا باه تجينا الخدمه متقونه، تجي الخدمه متقونه ومزيره هكذا كما كنت تشوفوا هكذا. هكذا دوكا هنا نحي الخيط هكذا. دوكا هنا نبدا ندير الخيط هذا الخيط هذا اللي جاي في الصومون نبداو نديرو به الديكور لتحت نبرجو به كامل لا فينيسيون تاع التلايق تاع الطرف هكذا. دونك نبداو منا هكذا. تشدو الخيط
نعقدوه مليح هكذا هكذا، ندخل لهنا هكذا هكذا، جبد الخيط يعني هكذا ديريكت هكذا هكذا. حقت هنا الوسط، ندير التبريج هذاك اللي كنا درناه هنا، اللي درتو هنا ديرو هنا كيف كيف. عندي وحدة زوج ثلاثة ربعة خمسة، نعاود نولي هنا هكذا نكمل دايما، يعني نغلق العيون فوق الوالا هذوك، فوق الوالا هذوك هكذا كما كنت تشوفوا هكذا. عندي وحدة زوج ثلاثة ربعة خمسة هكذا هكذا كما كنت تشوفوا هكذا. نعاود نولي هنا هكذا نجبد الخيط، نعاود نكمل كيف كيف هكذا هكذا. وحدة زوج ثلاثة ربعة خمسة. هكذا كما كنت تشوفوا هكذا هكذا. هكذا دوك نكمل الطرف ونرجع لكم هكذا كما راكم تشوفوا. هنا كنت كملت كامل، يعني اللي باغي هنا نحيت الخيط كما كنت تشوفوا هكذا، نحيت الخيط يعني البيض هذا، عاودت رفدت من الخيط كما فهمتكم. الخيط هذا يعني بلا كولور هذه رفدته منا، رفدت منا بلا كولور هذه الخيط في الصومو هذا اللي درنا به الديكور هذا، رفدت منا وكم يعني خدمت حتى لهنا كما كنت تشوفوا هكذا. نخدم معاكم هنا باش تفهموني خير هكذا هكذا. دركا هنا في الوسط، هنا في الوسط ندير سلسلة زوج ثلاثة ربعة وندخل لهنا هكذا بيناتهم هكذا، نزيد كيف كيف وحدة زوج ثلاثة ربعة وندخل لهنا هنا هكذا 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 ونكملو كيف كيف الخدمة هكذا كما كنت تشوفوا. يعني كما خدمت هنا كما خدمت هنا نخدم في هذه كيف كيف هكذا نكملو كيف كيف وحدة زوج ثلاثة ربعة خمسة هكذا.
كما كنتو تشوفوا كما فهمتكم. كما بدينا كما قلت لكم كما بدينا يعني كما بدينا نطلعوا ديما في الرابعه نرفدوا لي بعيد، يعني بين التبريج هذا في الوسط ديما في الرابعه هنا نرفدوا الرابعه العين الرابعه نرفدوا يعني الغرزه هذه هكذا. ديما نعاودوا نولو كيف ونطلعوا ديريكت كما فهمتكم هكذا. دونك نتوما ديروا يعني القيس اللي عندكم، شحال عندكم في المتر تاع التلايق نتوما اللي يعني واش تخدموا واش عندكم. ولي بيير فهمكم لي بيير يعني اللي حبت دير لي بيير ولا اللي ما حبتش كما تحبوا نتوما هكذا. عندي هنا ديروهم هنا في الوسط هكذا هكذا هكذا. تقدروا تلصقوهم بالبيستوري ولا تلصقوهم بالخيط كما حبيتوا هكذا. هكذا كما كنتو تشوفوا هكذا. هكذا ويعني هذا التلايق ما يعني ما يشدوش كامل اليد، تقدروا في نهار تطلعوا يعني 2 ولا 3 في نهار. يعني خدمتهم سهله وموديل شباب. وهذه هي يعني لا فينيسيون تاع التلايق. ونقول لكم ان شاء الله يكون عجبكم لا فيديو تاع اليوم. ما تنساونيش بالاشتراك الجرس. ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.